أصدقائي السلام عليكم. عواشر مباركة للجميع إن شاء الله. عيد الأضحى ما بقى له غير يوم واحد، وفي هذا النهار كتكثر الأحاديث على اختفاء القطط نهائيا اللي ما كتبقاش تبان وما كيشوفوهاش الناس لا في الشوارع لا في ديورهم لا حتى في الأحياء. وكان انتشر في الآونة الأخيرة هذا الأمر اللي غريب شوية، لأنه بزاف ديال الناس لاحظوا باللي القطط نهار العيد ديال الأضحى ما كتبقاش تبان وكتخبى، ولكن ما لقاو حتى إجابة على سؤالهم اللي هو فين كتمشي القطط نهار العيد وعلاش كتختفي بالضبط في هذا اليوم. من بين الأقاويل الرائجة أن القطط يوم عيد الأضحى كتمشي للحج ولا شي بلاصة خاصة بها. واش هادشي بصح؟ بقاو معايا باش نكتشفوا جميع سر وقصة اختفاء القطط يوم عيد الأضحى المبارك. وكيف العادة إذا كنتم مستعدين نبداو على بركة الله. فكلنا كنعرفوا باللي في الإسلام كيجوز لينا نربيو القطط في المنازل ديالنا، ولكن خاص تكون العناية بها، لا من حيث ماكلتها ولا من حيث شرابها، طبعا اللي كفاوها. واللي ما قدرش على هذه المسؤولية وهذه العناية فمن الأفضل يخليها في حالها باش هكذا تاكل وتعيش من أرض الله. وبالرجوع لموضوعنا، بزاف ديال الناس كيعتقدوا بلي القطط يوم عيد الأضحى كتمشي للحج بشي طريقة خاصة بها ما كيعلم بها غير الله سبحانه وتعالى، وباللي الحجاج ملي كينزلوا من جبل عرفة في اليوم الموالي كيطلعوا لمشاش لهذا الجبل. وبعض الروايات كتقول بلي السبب في اختفاء القطط يوم عيد الأضحى راجع لدعوتهم على مائدة كبيرة واللي هي مائدة سيدنا سليمان عليه السلام، وكيحضر عليهم الجن كيف ما كان كيأمرهم سيدنا سليمان في العهد ديالو، وباللي راهم مازالين على هذا العهد. المهم هذه كلها روايات وأقاويل كيداولوها الناس بيناتهم. فاجتهدوا بعض العلماء والمفسرين باش يحاولوا يجاوبوا على هذا السؤال هذا ويلقاو شي حل لهذه الظاهرة الناس باش تعرف فين كتمشي القطط يوم عيد الأضحى. ومن بين التفسيرات الوهمية هي أن القطط في يوم عيد الأضحى كيجتمعوا مع ملك القطط في هذا الوقت بالذات من كل عام باش يتلقاو تعليمات من عند كبير القطط. بصراحة هذا التفسير ما كيدخلش للعقل وماشي منطقي. وكاين تفسير آخر اللي كيقول باللي القطط عندها عالمها آخر اللي خاص بها، فحتى هي نهار عيد الأضحى كتجتمع مع بعضها وكتمارس شعائر عيد الأضحى وكتذبح الأضحية بحالها بحال المسلمين. وحتى هذا التفسير ما كيتقبلوش العقل. ومؤخرا نشطاء في وسائل التواصل الاجتماعي في المغرب وبالضبط في فيسبوك وضحوا علاش كتختفي القطط يوم العيد، وجمعوا مجموعة ديال الصور والفيديوهات في اليوم الأول من عيد الأضحى اللي كتثبت وجود القطط في الشوارع والأحياء. والأغلبية قالوا باللي هذا الاختفاء بسبب منظر الذبيحة اللي ما كيقبلوهاش وكيخافوا منها، ولكن راهم كيكونوا يوم العيد وكيبانوا وكيرجعوا باش كيلتقطوا بعض من اللحوم اللي كتكون متساقطة على الأرض. وهكذا كيبقى هذا الأمر ديال اختفاء القطط يوم عيد الأضحى المبارك مجرد إشاعات وخرافات وما عنده حتى صلة بالواقع. وكترسخ هاد الاشاعات والخرافات في ذهن الانسان ملي كيخرج للشارع او لا كيكون مربي شي قطه وما كتبانلوش في واحد الوقت معين اللي هو طاحت في بالو هاد الاشاعه وما كيلقاهاش، هنا كتاكد له باللي بالفعل راه القطط كتكون مختفيه يوم عيد الاضحى وما كتبانش، وباللي هاد الخرافه بصح راها كاينه. ولكن بالعكس القطط كتكون نهار العيد غير يمكن حيت كيحسوا باللي كاينه واحد الحركه اللي هي غير معتاده اللي كتخليهم يحسوا بالخوف، وهكا كيحاولوا يدخلوا المخابئ ديالهم وما يبانوش بزاف. كانت هذه قصة اختفاء القطط يوم عيد الأضحى المبارك، نتمنى أنها تكون فاتكم. وإلا سبق لكم طرحتوا على نفوسكم بحال هذه الأسئلة هذه خلوا لي في التعاليق شنو أغرب تفسير سمعتيه للسؤال اللي طرحتيه. فعيدكم مبارك سعيد ودمتم سالمين.